اهلا وسهلا. اهلا وسهلا ومرحبا، لاباس؟ قاعد في ال forme وحنا في ناصر قاعد يفسر لي. يا ودي هاك البابيون زادت فيك الشتر يا ولدي. هاك البابيون برشا، تعرف وائل برشا جو، حسيلو برشا ورد عندنا، ورده الجزائرية وورده الغضبان، الكل موجود. باش نوريك واحدة بركة وانت من بعد باش تكمل الباقي. تختار الطول تاع ال composition باش تعملها، نعملوها في طولك انت. طولي انا الورده. قيس voilà في الطول هذايا هكا تغرس الورده. تغرس الورده. بعد تبدا تعمل un style un bouquet rond، voilà نعملوا un bouquet rond. ندور اي مثلا تراه نعمل انا ورده، تراه نجرب هذه تو نبتوها ولا قصيرة هذه انا طول منها. voilà. واضح. شوف يا وائل، شوف الورده اللي باش نعملها. اي شنو نوع الورده هذيك؟ ساعة اسال عاد متعرف على الانواع. هي ورده. اي نحب نتعرفوا. ورده حمراء بكره هذه. ان شاء الله معرفة طيبه، قال لك ورده حمراء بكره. بنت بكر يعني. بكرة. معناها في l'Étoile. مش تونسيه. ماهيش تونسيه، voilà هكا. بلي عندي سؤال لسي ناصر. سي ناصر، توا نعرفوا الورده الحمراء هي ترمز للحب، والورد الاخر الابيض والاصفر لشنو؟ الابيض مثلا؟ سلام سلام. الورده الحمراء نعرفوها ترمز للحب، الابيض هذاك وال rose والاصفر شنو يعمل؟ الابيض la paix، الابيض. الابيض la paix. bon هوكا عندي لهنا فما معناتها كل ورده شنو ترمز، معناتها كل couleur شنو. والاصفر الاصفر؟ الاصفر شنو يقولوا؟ غيره. الاصفر c'est la jalousie. معلم نعرف، مستانس مجرب الورد الاصفر voilà للغيره. واكثر حتى من الالوان يا امين، حتى الانواع في حد ذاتهم، انواع الورود فيهم معناتها. بالطبيعه. الانواع نتاع الورود كيفاش؟ فما انواع كل واحده. اي فما انواع، bon à part الورد فما ال lys، فما الجلال، فما oiseau de paradis، فما tulipe، فما bon في تونس ما عندناش برشا variétés، اما معناتها باللي عندنا نجم نعملوا حاجات مزيانين. دفله دفله، ما فماش دفله؟ فما ايه. اه عنده. سلق سلق، عنده سلقه. فماش 20 بيهم في الصباح، قال لي فماش سلق. Vers les docks où le poids et l'ennui me courbent le dos. Ils arrivent le ventre alourdi de fruits, les bateaux. Ils viennent du bout du monde apportant avec eux des idées vagabondes, reflets de ciel bleu, de mirages. Traînant un parfum poivré de pays inconnus et d'éternels étés où l'on vit presque nu sur les plages. Moi qui n'ai connu toute ma vie que le ciel du Nord. J'aimerais les barbouiller ce gris en virant de bord. Emmenez-moi au bout de la terre, emmenez-moi au pays des merveilles. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil. Dans les bars à la tombée du jour avec les marins. Quand on parle de filles et d'amour, un verre à la main. Je perds la notion des choses et soudain ma pensée m'enlève et me dépose un merveilleux été sur la grève. Où je vois tant dans les bras l'amour qui comme un fou court au devant de moi et je me pends au cou de mon rêve. Quand les bars ferment, que les marins rejoignent leur bord. Moi je rêve encore jusqu'au matin, debout sur le port. Emmenez-moi au bout de la terre, emmenez-moi au pays des merveilles. Il me semble que la misère serait moins pénible.